يا هلا ومرحبا وحياكم الله في قناتي على اليوتيوب. أنا الدكتورة حسنة عمر دماس، واليوم راح أستكمل الحديث عن السمنة. الجمعية الأمريكية في علم النفس أجرت استفتاء في بداية عام 2021 عشان تشوف تأثير الجائحة على الوزن. 61% من اللي شاركوا في الاستفتاء قالوا إنه عندهم زيادة في الوزن غير مرغوب فيها، وبنسبة 41% من المشاركين قالوا إنه متوسط الزيادة في الوزن عندهم كان 13 كيلوغرام. طبعا الأسباب كثيرة، منها قلة النشاط البدني والأكل الغير صحي، الجلوس لساعات وساعات قدام التلفزيون وشاشات الكمبيوتر، أغلبنا كنا نشتغل عن بعد. كل هذه العوامل أدت في الأخير لزيادة الوزن. اليوم راح نناقش إيش هي طرق الوقاية من السمنة وإيش العلاج المتوفر. راح نركز على تغيير نمط الحياة واتباع نظام غذائي صحي والرياضة بانتظام، لأنها هي مفتاح خسارة الوزن. إيش هي الأدوية المتوفرة والجراحات لعلاج السمنة، ومن هم المؤهلين لمثل هذه الجراحات. كل هذه المواضيع وغيرها راح أتحدث عنها في الفيديو اليوم. تابعوني لآخر الفيديو، وكالعادة لا تنسوا أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتعطوا الفيديو هذا إعجاب وتشاركوه مع الأهل والأصحاب. حياكم الله. الهدف من علاج السمنة إن إحنا نوصل للوزن المثالي علشان نقلل من نسبة إصابتك بالمضاعفات أو بالأمراض الأخرى المصاحبة للسمنة. نحتاج نشتغل كمجموعة واحدة مع عدة تخصصات في الطب عشان نساعدك على خسارة الوزن، زي أخصائيين التغذية اللي لهم دور جدا مهم، ومعالجين نفسيين لتعديل السلوك. العلاج عندنا بيتكون من 3 محاور أساسية: النظام الحياتي الصحي، الأدوية، والجراحة. رح نتحدث عن كل نقطة فيها بالتفصيل. وزي ما قلنا إنه الهدف الأساسي من خسارة الوزن إن إحنا نوصل للوزن المثالي، لكن كهدف أولي ممكن إن إحنا نخسر الوزن بشكل متوسط ما بين 5 إلى 10% من الوزن. راح أعطيكم مثال. لو أنت وزنك 91 كيلو وعندك سمنة على حسب مؤشر كتلة الجسم، راح تحتاج تخسر ما بين 4.5 إلى 9 كيلو علشان نبدأ نشوف تحسن في حالتك الصحية. وحط في بالك، كل ما خسرت وزن أكثر كل ما تحسنت حالتك الصحية أكثر. كل برامج خسارة الوزن الموجودة تحتاج منك اتباع وتغيير طبيعة الأكل وزيادة نسبة النشاط البدني والرياضة. البرنامج وخطة العلاج اللي راح يحدد لك هي الدكتور بتعتمد على عدة عوامل، يعني وجود أي أمراض أخرى، كم نسبة مؤشر كتلة الجسم عندك، قد إيش هي رغبتك في المشاركة وخسارة الوزن. النظام الغذائي الصحي والتغييرات في النظام الغذائي جدا مهمة. إنكم تقللوا من استهلاك السعرات الحرارية ونتبع غذاء صحي متوازن، هو يعتبر المفتاح الأساسي لخسارة الوزن. خسارة الوزن بطريقة مستقرة وعلى فترات أطول تعتبر من الطرق الآمنة لخسارة الوزن، واللي ممكن نضمن إن احنا نحتفظ فيها في الوزن الجديد اللي وصلنا له. دائما نبتعد عن التغييرات الجذرية والمتطرفة في نظام الأكل. ما نحاول إن احنا نخسر الوزن بصورة سريعة باتباع النظام غذائي صارم. ممكن تخسر الوزن بسرعة، لكن هذه ما تضمنك الاستمرارية في هذا النظام اللي راح تتعب منه وراح يزيد وزنك مرة ثانية. علشان تضمن نجاح الخطة دائما يكون هدفنا واضح وبشكل عقلاني، يعني نحاول نحط لنفسنا خطة تقريبا 6 شهور لخسارة الوزن، وبعدها تبدأ مرحلة تثبيت الوزن الجديد تقريبا مدة سنة. ما في خطة غذائية محددة هي اللي راح تضمن لك خسارة الوزن. احنا دائما بنختار الخطة اللي تشمل الأكل الصحي اللي يناسبك واللي انت راح تتوقع تقدر تكمل عليها على الفترة الطويلة. التغييرات اللي راح نتبعها في نمط التغذية كالتالي: أهم خطوة هي التقليل من استهلاك السعرات الحرارية. سر النجاح في خسارة الوزن هو أنك تقلل من استهلاك السعرات الحرارية. الخطوة الأولى هو أنك تراجع أكلك وشربك كل يوم، وبعد كده مع مساعدة أخصائيين التغذية ممكن يحسبون لك كم بتستهلك في اليوم من السعرات الحرارية وكم راح تحتاج أنك تقلل منها علشان يخسر جسمك الوزن الزائد. فبالتالي راح يحدد لك الدكتور أو الأخصائي التغذية كم السعرات الحرارية المسموحة لك في اليوم. عادة بتكون ما بين 1200 إلى 1500 سعرة حرارية للنساء، وما بين 1500 إلى 1800 سعرة حرارية للرجال. كيف تشعر بالشبع مع كمية أكل أقل؟ حط في بالك، في بعض أنواع الأكل بيكون عالي في السعرات الحرارية حتى مع استهلاك كميات صغيرة، زي الحلويات والأكل الغني بالدهون والمشروبات الغازية. وعلى العكس الفواكه والخضار ممكن تاكل منها بكميات أكبر وفيها سعرات حرارية أقل. فبالتالي لما تاكل من الخضار كميات أكبر راح يقل عندك الشعور بالجوع.
خذ اختيارات صحية، يعني دائما حاول إنه أكلك يكون موجود فيه خضار وفواكه وحبوب القمح الكاملة، البروتينات قليلة الدسم زي العدس والبازلاء، واللحوم قليلة الدهون. السمك جدا مهم، ممكن تاكل مرتين في الأسبوع. قلل من استهلاك السكر والملح في الأكل. تناول كمية معتدلة من الدهون المفيدة للقلب زي زيت الزيتون. لا تنسوا إن إحنا بنسميه نمط حياة، هذا المفروض يكون هو نمط الحياة وأسلوب الحياة اللي راح تكمل عليه لفترات طويلة. الرياضة والنشاط البدني يعتبر المفتاح الثاني لخسارتك للوزن. حاول إنك تمارس الرياضة على الأقل 150 دقيقة في الأسبوع من النشاط البدني متوسط الشدة. خليكم دائما نشيطين، كل ما زاد النشاط عندكم والرياضة كل ما حركتوا سعرات حرارية أكثر، كل ما خسرتوا في الوزن. مثلا وقف سيارتك في مواقف بعيدة شوية، فبالتالي تضطر إنك تمشي مسافة عبال ما توصل للمكان اللي تبغاه. حاول إنك تحدد خطوات معينة في اليوم، مثلا 10,000 خطوة في اليوم، ومع الوقت ممكن تزيد هذه الخطوات. حدد لنفسك في اليوم وقت معين تمارس فيه الرياضة وتلتزم فيه بشكل يومي. راجع سلوكك اليومي ولاحظ إيش هي العوامل اللي تخليك تاكل أكثر أو تاكل أكل غير صحي. إيش هي نوع الضغوطات أو المواقف اللي بتعرضك لهذا الوضع. من ضمن العلاج السلوكي المشورة أو نسميها كونسلينج، يتم تحديد المشاعر والأحاسيس والسلوكيات اللي بتعرضك للأكل بشكل غير صحي مع الأخصائيين في العلاج السلوكي، ويتم وضع خطة خاصة فيك. العلاج السلوكي ممكن يكون عن طريق مجموعات الدعم، ممكن هذه المجموعات تساعدك وتدعمك في مشوارك لخسارة الوزن. راح تقابل بعض المرضى اللي بيعانوا من نفس المشكلة الصحية عندك في هذه الحالة اللي هي بتكون خاصة بزيادة الوزن، بحيث أنه راح تشاركوا بعض في النقاش وتجاربكم وتستفيدوا من بعض. في بعض الحالات ممكن نستخدم فيها أدوية تساعد على خسارة الوزن، ولكن حط في بالك إنها ما تستخدم لوحدها، تستخدم كمكمل للرياضة والنظام الغذائي والعلاج السلوكي وليست بديل لهم. هذه الأدوية راح تساعدك إنك تاكل بكميات أقل، فبالتالي نستهلك كميات قليلة من السعرات الحرارية لأنها بتقلل من الإحساس بالجوع أو عدم الشعور بالشبع. راح تقول لي يا دكتورة مين اللي راح يوصف له هذه الحبوب؟ إذا كنت ملتزم بالخطة الغذائية والنشاط البدني ولكن ما قدرت تخسر الوزن بالصورة المطلوبة وتوفرت فيك واحدة من هذه الشروط: 1. مؤشر كتلة الجسم عندك 30 وما فوق، أو كان مؤشر كتلة الجسم عندك أكثر من 27 وعندك مضاعفات صحية من السمنة، مثلا بتعاني من مرض السكري، ارتفاع ضغط الدم، أو انقطاع التنفس أثناء النوم. راح يتناقش معك الدكتور بإيش هي المضاعفات المحتملة من هذه العلاجات ويختار لك الشيء الأفضل لصحتك وحالتك. لا تنسى تسأل دكتورك عن كل المعلومات اللي تكلمنا عنها في الفيديو السابق الخاص بالأدوية. راح أترك لكم الرابط في صندوق الوصف للي ما شاف الحلقة. لا تنسى أنك راح تحتاج لمتابعة صحية منتظمة لما تبدأ هذه العلاجات، وحط في بالك أنه هذه الأدوية ممكن ما تنفع لخسارة الوزن مع بعض المرضى، وممكن تأثيرها يبدأ يقل مع مرور الوقت، أو لما توقف هذه الأدوية من الممكن أنه يرجع يزيد وزنك مرة ثانية. عمليات المنظار لخسارة الوزن ميزتها إنك ما تحتاج لشق في الجسم. المنظار يدخل في الجسم عن طريق الفم يوصل للمعدة. في هناك عدة إجراءات لإنقاص الوزن عن طريق المنظار، من ضمنها وضع غرز في المعدة لتصغير حجم المعدة، أو وضع بالون في المعدة عشان يقلل من المساحة المتوفرة في المعدة، فبالتالي راح تشعر بالشبع مع كميات أقل من الأكل. طبعا هذه العمليات ما بتتم على طول من أول مرة. يتم عمل عمليات المناظير للأشخاص اللي بيعانون من السمنة ومؤشر كتلة الجسم عندهم 30 وما فوق، وما نجحت عندهم الخطة إن احنا نخسر الوزن بالنظام الغذائي وبالرياضة. المتوقع لخسارة الوزن هنا بيختلف من مريض إلى آخر، ولكن بصورة عامة نقدر نقول ما بين 5% إلى 20% من وزن الجسم. العمليات الجراحية لإنقاص الوزن الهدف منها إن احنا بنقلل المساحة المتوفرة في المعدة للأكل، فبالتالي راح تقلل من استهلاك الأكل أو تقلل من امتصاص الأكل والسعرات الحرارية، أو الاثنين مع بعض. راح تضمن إن شاء الله خسارة الوزن، ولكن نحط في بالنا إنه علاج تدخل جراحي ممكن يصاحبه بعض المضاعفات الصحية. السؤال اللي يجي: من هم الأشخاص اللي ممكن تنعمل لهم عملية جراحية لإنقاص الوزن؟ إذا كنت من الأشخاص اللي بتعاني من السمنة وحاولت لعدة شهور إنك تنقص من وزنك بالغذاء وبالرياضة ولكن ما نفع معاك، ومؤشر كتلة الجسم عندك يساوي أو أكثر من 40،
أو كان مؤشر كتلة الجسم عندك ما بين 35 إلى 39.9 وكان عندك مضاعفات من السمنة زي السكري. الجراحة ممكن تساعد في خسارة 35% أو أكثر من وزنك، ولكن لازم نتذكر إنه الجراحة ما هي علاج سحري وما راح تنجح من نفسها بدون التزامك بالخطة العلاجية الكاملة من ضمنها الغذاء والرياضة بانتظام. للأسف في بعض الحالات يرجع المريض يكتسب الوزن اللي خسره بغض النظر عن طريقة العلاج. حتى بعد عمليات الجراحية ممكن تزيد الوزن مرة ثانية إذا ما اتبعت النظام الغذائي الصحي وكان عندك فرط في الأكل أو الإكثار من نوعية الأكل والشرب الغني بالسعرات الحرارية. إيش ممكن تسوي عشان تمنع زيادة الوزن مرة ثانية؟ العزيمة والإصرار والرغبة في النجاح مهم جدا لنجاحك في خسارة الوزن. أهم عامل يساعدك أنك تحافظ على خسارة الوزن هو أنك تكمل ممارسة الرياضة بانتظام، يفضل ما بين 40 إلى 60 دقيقة في اليوم. حاول أنك تتبع جدول رياضي خاص وتحدد لك وقت معين كل يوم تروح تتريض فيه. متابعة الوزن بانتظام، يعني لما تتبع نظام غذائي صحي والرياضة مهم جدا أنك تتابع وزنك علشان تقدر تقوم باتخاذ اللازم لو لقيت أنه في زيادة في الوزن. نحط في بالنا خسارة الوزن يعتبر مشوار طويل، لازم تتأكد إن كل الأشخاص اللي حواليك من الأهل والأصحاب مساعدين ومساندين لك في هذه الخطوة علشان نضمن نجاحك على المدى البعيد. حوط نفسك دائما بهدول الأشخاص وبالأشخاص الإيجابيين واللي دائما بيشجعوك إنك تستمر لخسارة الوزن. تأكد إنك تفهمهم أهمية خسارة الوزن لك وتأثيره على صحتك وعلى سلامتك. أبغاك تتعلم عن حالتك وعن مرض السمنة، علم نفسك، أبحث عن هذا المرض، كيف ممكن تتغلب عليه. هذا راح يعطيك الشعور بالسيطرة والقوة وإنك تقدر إن شاء الله بإذن الله تعالى إنك تنجح في خسارة الوزن. حط لنفسك أهداف معقولة وقابلة للتحقيق. دائما نقول إن التغييرات البسيطة والنتائج البسيطة هي القاعدة الأساسية للنجاح الأكبر. يعني لا تحاول تحط لنفسك هدف خسارة وزن بنسبة كبيرة في وقت قصير، أنت كده بتأهل نفسك للفشل في إنك توصل لهذا الهدف. لكن حاول تحط أهداف معقولة، خسارة وزن بنسبة معقولة. ركز بشكل يومي أو أسبوعي في نشاطك، في أكلك، في اختياراتك اليومية. حاول إنك تحدد وتتفادى الأمور اللي بتعرضك وتخليك تأكل أكل غير صحي. هذا يعتبر واحد من التعديل السلوكي اللي يساعدك إنك تحصل حلول أخرى تتفادى فيها الرغبة في الأكل لما يكون عندك ضغوطات نفسية أو قلق. مثلا بدل الأكل ممكن تقول أنا راح أمشي أو راح أروح النادي أسوي رياضة. لا تأكل إلا لو كنت جيعان، وتأكد إنك أنت تأكل وجبات بكمية صغيرة. خذ علاجاتك زي ما وصف لك هي الدكتور، سواء الأدوية الخاصة بإنقاص الوزن أو الأدوية الخاصة بارتفاع ضغط الدم أو السكري. كيف تتأقلم مع السمنة وإيش هو الدعم اللي تحتاجه؟ لا تعزل نفسك عن الآخرين وأخرج مع أصحابك ومع الأهل، ولكن انتبه لنوعية الأكل اللي بتأكلها وإنت خارج البيت. أدخل في مجموعات دعم، أبغاك تسأل دكتورك إذا كانت عندنا في أي مجموعات دعم متوفرة. ركز دائما على هدفك اللي هو التغلب على السمنة، ولا تنسى أن هذا عمل مستمر وما هي نقطة معينة أو وزن معين نبغى نوصل له وبعدها راح تترك كل اللي تعلمته عن الرياضة والأكل الصحي. هذا نمط حياة راح تستمر عليه لفترات طويلة. الاسترخاء وتقليل التوتر والقلق جدا مهم. حاول أنك تلاقي لك طريقة تساعدك في تغيير السلوكي، بحيث أنه مو كل مرة نكون فيها مضغوطين أو قلقانين نلجأ فيها للأكل كحل للتوتر والضغوطات. أتمنى تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات عن السمنة. وزي ما تكلمنا، مشوار السمنة وعلاجه يعتبر مشوار طويل الأمد، ما هو نقطة معينة نبغى نوصل لها في الوزن، لا، هو تغيير في نمط الحياة باتباعنا لهذا النمط الجديد الصحي. لا تنسوا تفعلوا جرس التنبيهات علشان توصلكم الفيديوهات الجديدة أول بأول. تعطوا الفيديو هذا لايك وتشاركوه مع الأهل والأصحاب. أنا أشوفكم في الفيديوهات القادمة، ودمتم بصحة وسلامة.